من اليوم من مجمع الاسطورة نشرح لكم طريقة تنصيب الالعاب من الهارد الخارجي. هذا هارد تشتريه من مجمع الاسطورة. اكو ناس ما تعرف تدخل تسوي ذاكرة موسعة. يعني هسه شو تسوي؟ تدخل تفتح التهكيرة مالتك طبيعي كأنه ما تريد تفتح لعبة. شغل التهكيرة، تدخل الفلاش، تخلص تشعل الفلاش كأنه ما تريد تدخل على لعبة. بس حاليا احنا ما ندخل على اللعبة. تضغط اتجاه لفوق، Golden Hen، تدخل عليها على اول وحده debug system package install، هم تدخل عليها كل على اول وحده. هسه اذا يطلع لك الالعاب، مثلا اكو العاب تجي package واحد، يعني هي بس تنصبها، هي بس واحد ملف واحد تنصبه. اكو لا، بعض الالعاب يجي اكثر من مثلا Red Dead هاي تجي خمس ملفات، تنصب الملف الاول، الثاني، الثالث، الرابع، تنصبهم بالسيارة، تنتظرون يكملن كلهن، لان مثلا اذا ملف ما نصبته ما راح تشتغل عندك اللعبة. تمام، بعدها تلقى الالعاب موجودة هنا، نعم، ويا باقي الالعاب نفس القسم. هذا شكل الهارد هنا شكله. طبعا الشرح مقدم من مجمع الاسطورة. الهارد متوفر، سعره 50,000 دينار، توصيل 5000 جميع المحافظات. هذا حجم 1 تيرا، حجم 500 جيجا موجود، سعره 30,000، توصيل 5000.